صافي. وغنحرك مزيان البصله ديالي ونخليها تدبل على خاطرها وتشحر ليا مزيان. هنا البنات من بعد ما تشحرت لي البصله ديالي مزيان وقطعت السلقه ديالي، قطعته عشوائي البنات، كي كتعرفوا راه كيدبال. هنا الكمية اللي عندي البنات، عندي ربطه كاملة. مشيت عند السيد اللي كيبيع هادشي ديال الورقيات، خديت ربطه كاملة، جيت نقيتها، حيدت لها دوك العروشه، احتفظت بالاوراق هما اللي استعملت حيت هما اللي ساهلين دغيا كينزلوا دغيا كيطيبوا. صافي نقيتو وقطعتو كما كتشوفوا. نبدا نحركو هكا واحد شوية تيدبل. صافي. دابا غنزيد الحامض ولا عصير الحامضه اللي عندي.